والأجهزة الأخرى التي تستخدم على هذه الكهرباء ليس لأجل السلك، وليس لأجل غطاء السلك النايلون، لا، التيار الذي يجري داخله. هذا التيار هو تيار الإيمان، تيار التوحيد، وهو أساس في كل أمور ديننا ودنيانا. التوحيد والإيمان شيء واحد، هو الحجر الأساس، هو الروح التي في كل عبادة من عباداتنا. هذه الأركان الخمسة ذكرنا التوحيد، ثم يأتي بعد ذلك بقية الأركان الأربعة. الركن الثاني من أركان الإسلام الصلاة، الركن الثالث من أركان الإسلام الزكاة، الركن الرابع الصيام، الركن الخامس الحج. فيتبادر إلى ذهني أن الحج أقل أركان الإسلام الخمسة، عظمة التوحيد، وهذا لا يختلف فيه اثنان ولا ينتطح فيه عنزان. ثم يأتي بعد ذلك الركن الثاني من أركان الإسلام الصلاة، ولذلك دائما نقول في الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام، كيف ما تقدسها وتعظمها وهي الركن الثاني من أركان الإسلام، بينما الحج متأخر هناك آخر شيء. فيأتي في وهلنا أن الحج أقل شيء. وعند التأمل الجيد لهذه القضية يظهر لي والله أعلم أن الحج جعل هو الركن الخامس من أركان الإسلام لأنه أكمل الأركان الذي اكتمل. نعم، أنا ما أنكر أن الصلاة أفضل والزكاة أفضل إلى آخره، لكن ما جعل الحج الركن الخامس إلا أنه خلاصات الأركان السابقة. فكأنك تحقق التوحيد ثم تصلي ثم تزكي ثم تصوم، ثم النهايات التي تغلق عليها حياتك وتكمل بها دينك الحج. فقلت الحج أكمل أركان الإسلام، الحج أعمق أركان الإسلام الخمسة، عمق أركان الإسلام الخمسة كله في الحج، كماله في الحج. ولذلك الله عز وجل لما أنزل يوم عرفة اليوم أكملت لكم دينكم، كمال الدين اكتمل بالحج، أغلق. وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. طيب، خلونا ندرس الآن مدارك أركان الإسلام الخمسة لترى كيف أن الحج أعمقها وأكملها. عندما تنظر المدرك الذي تدور عليه كل أحكام باب الصلاة، الأفعال. قد يقول قائل والأقوال، وإلا الأصل هي الأفعال، لأن القول عند الأصوليين فعل. لما تقول سبحان ربي العظيم تفعل، فالأقوال أصلا أفعال. فأقول الصلاة مبناها على الأفعال، فأساسها التكبير وقراءة الفاتحة والركوع والرفع والسجود والجلوس إلى أن تسلم، كل هذه أفعال. وعامة أحكام الصلاة مبنية على الأفعال. المدرك الذي تقوم عليه الزكاة المال وليس الشخص المزكي. الشخص المزكي تابع، ما هو أصل. الأساس فيه أو المدرك الذي ينبني عليه باب الزكاة هو الأموال. ولذلك المجنون والصبي عند جمهور العلماء يرون عليهم الزكاة، لأن مدرك الباب على المال وليس على الشخص، بخلاف الأحناف. لكن جمهور العلماء يرون أن المدرك هو المال. الثالث الصيام، والصيام المقصود به صيام رمضان، لأن بقية الصيام نوافل، أما رمضان فواجب. والمدرك الذي يقوم عليه الصيام الزمان فقط.
فأصبح عندي 3 مدارك الآن في ثلاثة من أركان الإسلام: الأفعال، المال، الزمان. نأتي إلى الركن الأخير وهو الحج، المدرك الذي يقوم عليه باب الحج كله: المكان. فلا بد أن تذهب إلى مواقيت محددة، ما يجوز لك تحرم من غيرها. يجب أن تذهب تطوف بالبيت، ما تستطيع أن تطوف ببيت آخر. لكن الصيام أقدر أصوم هنا في أبها، أصوم في كوريا، أصوم في موزمبيق، أصوم في أي مكان في العالم. أما الحج فلا يكون إلا لهذه المشاعر. صار عندي 3 مدارك، والمدرك الرابع هو المكان. عرفة، لو وقفت خارج عرفة بخطوة بطل حجك، لا بد. ولذلك المكان ما في متسع، لازم المكان. أما الزمان فتجد العلماء يوسعون فيه، فيمكن يكون الوقت بعد الزوال، يلا كمل للفجر، يخففون فيه. إذن عرفنا الآن 4 مدارك، هيا نطبقها على الحج. ستجد أن هذه ال4 المدارك كلها موجودة في الحج. فالحج مبناه على الأفعال. طبعا المدرك الأول المكان، فإذا تعارض المكان مع غيره قدم المكان، هذا انتهينا منها. الحج كله أفعال. الحج مبني على المال، الزاد والراحلة. الحج مبني على الزمان، ولذلك ما تستطيع تحج في غير أشهر الحج. الحج أشهر معلومات. الحج مبني على المكان، فنجد أن الحج قد جمع مدارك أركان الإسلام. والحج أساس التوحيد، ما فيها كلام هذه، وثمرته التقوى. الحج ثمرته التقوى، وهذه واضحة في سورة البقرة وفي سورة الحج. أيضا مما يبين أن الحج هو أكمل أركان الإسلام أن الله وصف الشعائر، شعائر الله، فذكرها في القرآن 4 مرات، فيما أذكر 4 مرات، لم يذكر ولا واحدة فيها خارج الحج، كلها في الحج. فعندما ذكر الصفا والمروة من شعائر الله، عندما ذكر النسك اللي هو الذبح الهدي قال ذلك ما يعظم شعائر الله. فشعائر الله إذا ذكرت في القرآن لا تذكر إلا في الحج. المنسك تجده في الحج. الحج يشمل الأركان ال4 الباقية. التوحيد واضح، فأساس الحج مبني على التوحيد: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. كلها توحيد، ومن بداية الحج لنهايته كلها توحيد. مبناها على الصلاة أيضا. طيب والزكاة، المال يعني والصدقة موجودة. طيب مبناه أيضا، بل لو أراد إنسان أن يحج بمال من الزكاة جاز له ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم قال: والحج من سبيل الله. الصيام نحتاجه في الكفارات، وأحكامه كثيرة جدا حتى تصلح رسالة علمية. الصيام في الحج، ثم أحكام الحج. فتجد أن الحج شمل الأركان ال5 وشمل مداركها. أيضا مما يبين أن الحج أعمق وأكمل الأركان ال5 أننا لو نظرنا في سورة الحج، طبعا الحج ذكر في عدة سور، ذكر في البقرة الحج أشهر معلومات، وأتموا الحج والعمرة لله، وذكر في سورة آل عمران: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، وذكر في سورة المائدة، وذكر في سورة الحج. هذه ال4 السور ذكر فيها الحج، لكن أفرد لها اسم مستقل لصورة مستقلة. وهذه السورة، سورة الحج، مختلف فيها بين المفسرين هل هي مكية أو مدنية، والذي يظهر لي والله أعلم أن سورة الحج مكية، لأنها لم تأتي لبيان أحكام الحج. إذا أردت أحكام الحج موجودة في البقرة، إذا أردت أحكام الهدي موجودة في المائدة.
الأحكام الحج ليست في سورة الحج. الذي في سورة الحج هو تقرير التوحيد ونفي البدع والشركيات المتعلقة بالحج في سورة الحج. ولذلك سورة الحج أعطتنا تاريخ الحج: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. وقد درست هذه السورة في غالبها، لم أدرسها كاملة، درست أغلبها، فظهرت أنها سورة الإجلال والتعظيم. مبنى السورة في كل آية من آياتها من أولها إلى آخرها ستكون على الإجلال والتعظيم، لأن مبنى الحج على الإجلال والتعظيم والتقديس والإكبار لله عز وجل. ولذلك إذا أردت أن تذهب لتحج فاجعل في ذهنك إجلال المكان وإجلال صاحبه، إجلال وتعظيم هذه المناسك والأعمال التي تعملها، عظمها وقدسها وأجلها وأكبرها، أدخل الهيبة في قلبك منها. لأن بعض الناس رأيناه يطوف بالبيت يقعد ينكت. ما الإجلال والعظمة والهيبة لابد أن تكون موجودة وقت الحج، وقت العمرة كذلك. هذه مقدمة أحببت أن أطرحها بين يدي هذه الدورة، وهي بيان أن الحج أكمل العبادات. ولو أن أحدكم تتبع هذه القضية، قضية أن الحج أكمل العبادات، لوجد أمثلة وأدلة كثيرة تبين ذلك. نبدأ الآن في درسنا. الدرس سيكون في هذه المذكرة. أنا عملت المذكرة هذه وتركت فراغات، سأقرأ أي فراغات، إما أن أجيب أو أترك لكم المجال للإجابة. طيب، المسألة الأولى: ما حكم الحج وما أدلة ذلك الحكم؟ حكم الحج فرض، صح ولا لا؟ فرض أو واجب، سجلوا. الدليل الإجماع، ذكر الإمام النووي بن حزم وابن قدامة. وقد قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قال ولله على الناس، ولم يقل ولله على المسلمين أو المؤمنين، قال على الناس. فقلت ليش على الناس؟ أكيد في شيء. رحت لسورة الحج على طول وجمعت كلمة الناس في سورة الحج، ما أدري والله 15 16، الكلام هذا قديم شوية، 15 16 مرة يكرر كلمة الناس في سورة الحج. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. في آخر سورة: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. السورة كلها مبناها على الناس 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 الناس. إيش العلاقة؟ ما القصة؟ وهنا في هذه الآية قال ولله على الناس، فوجدت أنه دائما يربط بين الناس وبين إيش؟ الحج. فائدة خارجة قليلا ثم نعود إلى درسنا. خذ 3 كلمات من القرآن ودرستها. الكلمة الأولى إنس، الكلمة الثانية ناس، الكلمة الثالثة إنسان. فوجدت أن الإنس لا تذكر إلا ويذكر معها الجن، وهذه قاعدة مضطردة. إذا ذكر الإنس يذكر معهم الجن، ما في آية واحدة ذكر فيها الإنس ولم يذكر معهم الجن. الثانية الإنسان، تتبعت الإنسان في القرآن فوجدت أنه يأتي في سياقات الأوصاف. صفة الإنسان: إن الإنسان لا يطغى، إن الإنسان لربه لكنود، إن الإنسان خلق هلوعا. فتجد دائما لا تذكر كلمة إنسان لأن الإنسان جنس إلا في الصفات. الثالثة الناس، أكثر من 250 مرة ذكرت في القرآن، أكثر، لكني وجدتها بالتتبع أن كلمة الناس تذكر في القرآن للأفراد بدون صفات، للأشخاص. يا أيها الناس اتقوا ربكم، ما ذكر صفات، ناس اتقوا ربكم، أي إنسان، بخلاف الإنسان في الصفات. فلذلك قال ولله على الناس حج البيت، فالحديث لجميع الناس. طيب لماذا؟
يظهر لي والله أعلم أن هناك آية في سورة المائدة قد تبين شيئا من هذا. قال الله تعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والهدي والقلائد. فقال الله تعالى في الآية: وجعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. إيش معنى الآية؟ لو انهدمت الكعبة اليوم بكرة تكون من القيامة أو الليلة، لازم تكون القيامة، خلاص. لا بقاء للبشرية إلا بالبيت، لا بقاء للبشرية إلا بالكعبة. قيام الناس وقوامهم في حياتهم في دنياهم مبني على الكعبة. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. وجاء بعض المفسرين فقال: لا، الآية تقصد الحج. لو غاب الناس فلم يحجوا سنة من السنوات ستقوم بعد الساعة، ما حج أحد، لا يخلو البيت من حجاج، يجب أن لا يخلو البيت من حجاج مهما كانت الظروف. فلذلك الحج لا بد منه، لأنه إذا لم يقم، وهذا كلام ابن عباس، إذا لم يقم الحج يتدمر الكون. فهذا يدلك على خطورة الحرم وخطورة مكة وعظمتها، وأن وجود البشرية جمعاء حتى الكفار استفادوا من مكة، استفادوا من البيت الحرام. المسألة التي تليها قال الله تعالى: إن ولله على الناس حج البيت. الحج كله من أول إلى آخره في البيت. بعض الناس يقول: لا، الحج عرفة. لا، ما هو صحيح، الحج للبيت، الحج للبيت. طيب وعرفة؟ عرفة تابع، ولذلك نخرج إلى عرفة لنعود إلى البيت بطواف الإفاضة. فالأساس والحج للبيت. ولذلك لما تنظر في البيت جيدا، تنظر للحج، أقصد للطواف جيدا، ستجد أنه في الحج سواء كنت مفرد أو قارن أو متمتع بهذا الشكل. الحج يبدأ من هنا وينتهي هنا، يبدأ بالبيت، واسطة عقده البيت، آخره البيت. فتجد أنه تبدأ بالبيت، تتوسط بالبيت، تختم بالبيت، لابد. ولذلك بعض الناس يسافر من هنا يوم عرفة يقول: يا ولد أختصر على نفسي، هذا عبث، ويذهب على طول على عرفة وينزل مزدلفة ويروح يطوف الإفاضة يومين ورجع وقال إني حجيت. أمامك خياران يا طالب العلم: يا تحج زي الناس، حج طبق في كل السنن، ولا جلس في بيتكم. هذه نصيحة. أما أنك تحج صح ولا لا تحج، آتي من يوم 4 من يوم 5 ورتب نفسي، متمتع قارن مفرد، ما فرقت، كلها أنساك، وأجلس وأؤدي السنن وأحاول أن أطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم حتى أختم بطواف الوداع. حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر، يعني تارك الحج كافر، تارك الحج كافر. قيل بهذا، طبعا ليس مذهب الخوارج، مذهب أهل السنة. اختلف أهل السنة في هذه المسألة، فمنهم من يقول لا يكفر الإنسان إلا بترك الصلاة. طبعا ترك التوحيد كفر، هذا لا يختلف فيه أحد، ما بنناقشه. لكن بعضهم يقول لا يكفر إلا بترك الصلاة، وبعضهم يقول يكفر بترك أي ركن من أركان الإسلام. وعلى كل حال كان الآية ومن كفر أي جحد الحج فإن الله غني عن الإيش؟ عن العالمين. ولذلك عاد مرة ثانية، المرة الأولى قال الناس، والمرة الثانية قال العالمين، ولم يقل المسلمين، لا العالمين. فالحج قضية عالمية، قضية كونية سننية. الأحاديث التي وردها النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة. المسألة التي تليها مشايخ: ما حكم العمرة؟ اللي عنده سؤال يسجله في المذكرة، فإذا أعطينا فرصة للإجابة على الأسئلة سؤاله يكون موجود، لأن أحيانا تنسى، يجي في ذهنك سؤال ثم تشتغل معي بالدرس، أثناء الدرس تنسى، في آخر أعطيك فرصة للنقاش والحوار، فيا ولد
ايش السؤال اللي كنت ابغى اساله؟ تنسى، سجل على طول. المسألة الثانية: ما حكم العمرة؟ العمرة فيها قولان. القول الأول الوجوب، وقال به الشافعي وأحمد ورجحه ابن حزم والشنقيطي وابن عثيمين. أدلتهم، طبعا أنا ذكرت لكم قول واحد، ها؟ إيه؟ لأن مذكرتي تختلف شوي عن مذكرتكم. على كل حال، عن أبي رزين العقيلي أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا العمرة ولا الظعن. قال: حج عن أبيك واعتمر. حج عن أبيك واعتمر، فدل على أن العمرة إيش؟ واجبة. العمرة واجبة، رواه أحمد وأصحاب السنن، صححه الترمذي. الدليل الثاني: قرأنا في القرآن العمرة بالحج، فبدلالة الاقتران أن العمرة تأخذ حكم الإيش؟ تأخذ حكم الحج، والحج واجب، فالعمرة إيش؟ واجبة. قال: وأتموا الحج والعمرة لله فإن احصرتم فما استيسر من الهدي. وفي آية إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر، فدائما يذكر العمرة ويذكر معها الحج. الدليل الثالث: حديث جبريل في رواية ابن خزيمة وابن حبان والدارقطني، ليست في رواية البخاري ومسلم. رواية البخاري ومسلم ليس فيها عمرة. قال: الإسلام أن تشهد لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت وتعتمر وتغتسل من الجنابة وتتم الوضوء وتصوم رمضان. قال الدارقطني: هذا إسناد ثابت صحيح. يعني في صحيح البخاري ومسلم اختصرت، وفي سنن الدارقطني في صحيح ابن خزيمة بن حبان زيدت، فهي زيادة مقبولة صححها أحد الرواه وهو الدارقطني، قال إسناد ثابت صحيح، فدل على أنها من الإسلام فواجب. وحديث عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله هل على النساء من جهاد؟ قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه أحمد بن ماجه بسند صحيح. فتضح من هذه الأدلة أن حكم العمرة ماذا؟ واجبة، لكن كم في العمر؟ مرة واحدة. طيب، ما رأيكم في الدليل الأول، حديث أبي رزين العقيلي؟ قال: إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا العمرة ولا الظعن. هل يمكن أن يعترض القائلون بالسنية على هذا الحديث؟ في اعتراض. من يعرف يرفع يده؟ أيوة أنت يا شيخ. الحج على أبيه ليس بواجب، لكن كان نوع من أنواع التكميل، صح ولا لا؟ نعم، أحسنت، هذا جواب. في جواب ثاني. نعم تفضل. أحسنت، ما جاء ابتداء، جاء جواب على سؤال. فما دام جواب على سؤال، كيف تستدلون به على ايش؟ على أن العمرة واجبة. رجل يسأل: أحج عن أبي؟ حج عن أبيك. أعتمر عن أبي؟ اعتمر عن أبيك. فالنبي صلى الله عليه وسلم إذا أجاب على سؤال، فالسؤال تابع للإجابة، فالجواب تابع للسؤال ويأخذ حكمه. أحسنت يا نايف. أما حديث جبريل فصريح، لكن قد يقول قائل ليس في صحيح البخاري ومسلم فيضعفه. طيب، حديث عائشة: هل على النساء من جهاد؟ قال: نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. هل يمكن أن يكون هناك مدخل على هذا الحديث للقائلين بالسنية، أم أنه وجيه؟ أيوة تفضل عبد الله ظافر. اعترض. فرض كفاية. بسم الله. طيب خلاص، حط الحج والعمرة فرض كفاية على النساء، على النساء. ايه، يبقى قد يجب عليه يعني، والعمرة كذلك، إذا ليست سنة يعني على قول المخالفين. جيد، أحسنت يا ظافر. على كل حال، يظهر لي والله أعلم بناء على هذه الأدلة أن الحج والعمرة ماذا؟ تكون واجبة. ننتقل الآن إلى شروط الحج. شروط الحج أمامكم في المذكرة: الإسلام، العقل، البلوغ، الحرية، الاستطاعة، المحرم للمرأة. صح كذا؟ مكتوب عندكم؟
طيب ناخذ أول شيء الإسلام. فيشترط أن يكون مسلما. طيب ما ترون أنه يناقض كلامي اللي قبل شوي؟ أنا ما قلت قبل شوي أن الله عز وجل يقول ولله على الناس، على المسلم والكافر. طيب خلوكم معي. أولا الإسلام يخرج إيش؟ سجلوا معي، يخرج الكافر. وهو شرط إيش؟ صحة ولا وجوب؟ شرط صحة، سجلوها. وهو شرط صحة. إذن شرط صحة وليس شرط وجوب. طيب ليش ما هو شرط وجوب؟ لأن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة، بل والصورة نفسها، الآية نفسها قررت أن الكافر عليه الحج، ما حصرتها في المسلمين. يعني لو حصرتها في المسلمين فالكافر يجب عليه الحج، فكيف وأن الآية فيهم؟ فنقول الكفار مخاطبون بفروع الشريعة. ولذلك قرر النووي في شرح صحيح مسلم، قرر قضية أن الكفار مخاطبون بالشريعة في التأثيم وفي العقوبة. أما في الوجوب نعم يجب عليهم لكن تأثيما، لكن لو حج الكافر لا يقبل حجه. لماذا؟ لأن في شرط اللي هو التوحيد ما تحقق. فنقول أن شرط الإسلام شرط صحة، فهم مخاطبون بفروع الشريعة. طيب ما الدليل على أن الكفار مخاطبون بفروع الشريعة؟ أيوة تفضل. أيوة الآية السابقة، أحسنت. ولا عن حج البيت من استطاع إليه سبيلا، غيرها. أيوة فهد. ها؟ ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. بسم الله، هذا فرع. ولم نكن نطعم المسكين، فرع. كنا نخوض مع الخائضين، فرع. وكنا نكذب بيوم الدين، كفار ولا ما كفار؟ لكن الله عاقبهم على كفرهم فقط، ولا عاقبهم على الفروع، على ترك الصلاة والزكاة والخوض؟ هذه واحد. في آية ثانية: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك ترجع للجميع يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. طيب هم كفار، لكن المضاعفة ايش سببها؟ أنهم زنوا وقتلوا. وفي سورة النحل يقول الله تعالى: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب. العذاب الأول الشوة الكفر، والعذاب الزائد الصد وهو فرع. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم، وكون الصحة لأن الله عز وجل يقول: وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله. بسم الله. الشرط الثاني الحرية، يعني أن يكون الرجل أو المرأة حرا. يخرج العبد، وهو شرط صحة. غلط؟ فهد يقول غلط. شرط ايش؟ اللي يعرف رفع يده. شرط ايش؟ وجوب ولا صحة؟ لا صحة. فكر. يصح من العبد لكن ما يجب عليه، إذن شرط وجوب. صح، شرط وجوب، إذن هو شرط وجوب. والدليل الإجماع. طب مكتوب عندكم الإجماع، ذكر النووي. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: أيما صبي حج ثم بلغ فعليه حجة أخرى، وأيما عبد حج ثم عتق فعليه حجة أخرى. أيما صبي حج ثم بلغ فعليه حجة أخرى، يعني لو ولد عمره 14 سنة ما قد بلغ، حجك صحيح تؤجر عليه. ثم بلغ نقول عليك حجة أخرى. حجة الإسلام باقي ما جت، هذيك حجة نافلة. وأيما عبد حج ثم عتق فعليه حجة أخرى، رواه البيهقي وصححه ابن حزم والألباني. طيب الصلاة، لو صلى ولد عمره
11 سنة ما قد بلغ، صلاته صحيحة صح؟ طيب صلى وعمره 8 صح؟ طيب صلى وعمره 4 صح منه؟ لا لا لا، ما له قصد، وأيضا ما هو مميز فلا يدخل. عمره 4 ولا 3 جاي يصلي جنب أبوه في المسجد ويصلي، لا ما له شيء. طبعا أبوه يربيه له يؤجر، هذه قضية ثانية، لكن ما له صلاة. حج وعمره 14 ايش رايكم؟ تصح صح؟ حج وعمره 8 تصح. حج عمره 2 بلاش عمره 6 شهور تصح. يعني في الحج تصح، في الصلاة ما تصح. ايوه تفضل. المرأة التي كانت على الهودج فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من القوم؟ قالوا: المسلمون. من أنت؟ قال: أنا رسول الله. فرفعت امرأة طفلا لها وهي على الهودج صغير فقالت: هل لي هذا من حج؟ قال: نعم ولك أجر. فالنبي صلى الله عليه وسلم حكم بأن هذا الصبي عمره يمكن عمره سنة، يمكن عمره 6 شهور، لأن ما تشيل واحد عمره 10 سنوات، أكيد إن عمره 6 شهور، سنة، 8 شهور، صح ولا لا؟ رفعته وقالت: هل هذا، وهي فوق الهودج بعد، فدل على أنه صغير جدا. رفعته وقالت: هل هذا من حج؟ قال: نعم ولك أجر. ثالثا العقل، فيخرج المجنون وهو شرط وجوب صح؟ شرط صحة؟ شرط صحة ولا وجوب؟ صحة. ما اللي يقول صحة؟ فهد؟ أيوة أنت تقول صحة، وأنت إيش تقول؟ ها غيره إيش تقول؟ وجوب. أيوة أنت كليهما. أحسنت جزاك الله خير. صحة ووجوب. فالمجنون لا تجب عليه، تجب على العاقل، والمجنون لا يصح منه، لا يجب عليه الحج ولا يصح منه الحج، لأنه لا قصد له. والدليل حديث رفع القلم عن ايش؟ عن 3 إلى آخر الحديث. رابعا البلوغ. طبعا الإجماع، المسألة فيها إجماع. البلوغ، يخرج الصبي وهو شرط وجوب صح؟ فكروا. البلوغ يخرج الصبي وهو شرط صح وجوب، ما هو صحة؟ أنت إلزام، إجزاء، وجوب وإجزاء، إذن شرط وجوب صح، شرط وجوب. والدليل الإجماع والحديث السابق: أيما صبي حج ثم بلغ فعليه حجة أخرى. الشرط الخامس الاستطاعة، يخرج العاجز وهو شرط وجوب، شرط وجوب. طيب نبغى نحدد الآن الاستطاعة، قال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ثم اختلف العلماء في ضابط الاستطاعة، فقال المالكية والشافعية، ايش يقول المالكية؟ قالوا إمكانية الوصول بلا مشقة، إمكان الوصول بلا مشقة زائدة. أما المشقة حاصلة بس منها مشقة زائدة. يعني واحد مثلا من هنا من أبها يريد الحج، أخذ سيارة وسافر إلى الحج. في الزمن القديم كانوا يذهبون على أقدامهم. هل المشقة زائدة؟ لا، مشقة معقولة جدا، فبلا مشقة زائدة. هذا مذهب المالكية. الشافعية وضعوا شروط، ودي تسجلونها معي في ظهر الصفحة كذا علشان بنتناقش فيها شوية. الشافعية قالوا عندنا شوية ضوابط طبقوها على الواحد وبناء عليه يحج ولا ما يحج. 1 الزاد والراحلة. 2 وجود الأماء في أماكن النزول
أعيد: 1 الزاد والراحلة. اكتب يا شيخ محمد، اكتب: الزاد والراحلة. 2 وجود الماء في أماكن النزول. 3 يكون صحيحا وليس مريضا. 4 الطريق آمنة، ما في قطاع طريق. 5 عنده وقت يصل به إلى الحج. عنده وقت يصل به إلى الحج. لو كان على طريقة الأوائل يمشي على قدميه يريد الحج ومشى مثل هذه الأيام ما بيلحق، هذا ما يجب عليه الحج، هذا ما عنده استطاعة. لكن في زماننا فيه مجال. طيب هذه 5 شروط جعلها الشافعية. المالكية يقولون إمكانية الوصول بلا مشقة. الحنابلة أنا كتبتها عندكم في المذكرة، ارجعوا لكلام الحنابلة. وقال الحنابلة: الزاد والراحلة. الزاد يكون معه أكل يأكله والزاد يكفيه، والراحلة تحمله. نتكلم عن رجل جاي من بلاد بعيدة. ودليلهم عن ابن عمر قال: قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من الحاج يا رسول الله؟ قال: الشعث التفل. فقال رجل آخر: أي الحج أفضل يا رسول الله؟ قال: العج والثج. فقام رجل آخر فقال: ما السبيل يا رسول الله لمن استطاع إليه سبيلا؟ قال: الزاد والراحلة. رواه الترمذي وقال: هذا حديث لا نعرفه من حديث إبراهيم بن يزيد الخوزي المكي، وقد تكلم بعض أهل العلم في إبراهيم بن يزيد من قبل حفظه، وهذا الحديث قواه الشوكاني والشنقيطي وضعف الألباني. فيه خلاف في هذا الحديث. طيب لو صح الحديث، الآن نريد أن نحرر. المالكية يقولون، وطبعا أنا أتورى ما وردت إلا جزء من رأي المالكية، بعد شوي بورده لأني أحتاجه فباخر عليكم. يقول إمكانية الوصول بلا مشقة. الشافعية وضعوا 5 ضوابط، 1 منها زاد الراحلة و4 لا. الحنابلة قالوا زاد الراحلة، الأحناف ما أدري. طيب الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم قال: من استطاع إليه سبيلا. قال: ما السبيل يا رسول الله؟ قال: زاد الراحلة، بناء على صحة الحديث. فماذا تصنعون؟ يا شباب فكروا، الآن جاء دور العصف الذهني. النبي صلى الله عليه وسلم فسر الحديث. طيب إذن تدرون نرجح مذهب الحنابلة ونضعف مذهب المالكية والشافعية، خلاص ريحنا رؤوسنا. وأنا أشوف هذا الكلام جيد. إيش رأيكم؟ أيها سيد. كيف؟ ما ردها؟ لا بس هي الطريق آمنة، عنده وقت يصل للحج، ما تدخل في الزاد والراحلة. ما يتم الحج إلا به. إيه بس الحنابلة قالوا عندنا تفسير النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي فسر الحديث. مش بعد تبغون أكثر من كذا؟ هو اللي قال الزاد والراحلة، خلاص انتهينا، الزاد والراحلة وانتهينا. أنت بتشوف رأي الشافعية كذا يبهجك. أيوة يا شيخ. ها؟ أقل شيء ما هي من قاعدة أخذ أقل ما قيل أبدا، ما لا دخل أقل ما قيل هنا. هذه مسألة ما لها علاقة فيها أبدا، لا مو صحيح. القاعدة بعيدة. يا ظافر كيف؟ نحن نتكلم الآن عن الشروط. أيوة. ما زال الشافعية أن يدخل من باب الموانع وما لا يتم الواجب إليه. ما هو عكس المانع الشرط يا شيخ، ما تجد، لن تجد مانع إلا عكسه شرط. يعني لو كان زاد راحلة والطريق غير آمنة ما نجب عليه الحج، صح ولا صح؟ أيوة. تجد الحنابلة بيقولون كذا.
لا ما هي موانع، هذه شروط يا شيخ. إيه أن تكون الطريق آمنة شرط، وعكسه مانع، لأن الشرط عكس المانع على طول. شوف تعريف الشرط، تعريف المانع، تجد أن الشرط عكس المانع والمانع عكس الشرط. أنا يظهر لي والله أعلم أننا نرجع إلى تفسير النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم فسر بالمثال، وهذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين أنهم يفسرون بالمثال فقط. فلما فسر النبي صلى الله عليه وسلم فسر بالمثال، فهل نلتزم؟ وهذه عادة موجودة مضطردة عند السلف، يفسرون بالمثال. ابن عباس يفسر بالمثال، هذا لا إشكال فيه إن شاء الله تعالى، فهو من التفسير بالمثال، أو قل بأغلب الأحوال نرد. طيب نأتي إلى مذهب الإمام مالك اللي أنا تركته عشان أقولها لكم الآن. الإمام مالك يقول: كل من استطاع إلى الحج سبيلا وجب عليه الحج. ما تشوف الرأي الإمام مالك صحيح؟ هو الصحيح. كل من استطاع إلى الحج طبق الآية كما هي الإمام مالك. فالآية قالت من استطاع إليه سبيلا، فقال كل من استطاع إليه سبيلا وجب عليه الحج، ومن كان له حيلة فليحتل. ما لي دخل، وجب عليك تستطيع تحج، حج، يجب عليك. طيب هل يمكن أن نجمع المذاهب الثلاثة ونصوغها في قالب واحد؟ نعم. فالإمام مالك أعطانا قاعدة كبرى: من استطاع إلى الحج سبيلا وجب عليه الحج. والشافعية فصلوا تلك الاستطاعة إليه سبيلا، فصلوها. والحنابلة أعطونا الغالب، وكذا استطعنا أننا نلم كل المذاهب في مذهب واحد، فكأن ما في ذاك الخلاف القوي الصريح. فالزاد الراحلة، وجود الماء، طبعا زي زمننا هذا وجود الماء في أماكن النزول، أنت خلاص الآن الوضع اختلف الآن. ولذلك رأي الإمام مالك تقدر تقول أنه هو الرأي الذي يعني يرجع إلى اجتهادك أنت. ولذلك يقولون إذا كان الإنسان يمكن ما عنده ولا ريال، لكن طوال الطريق يستطيع بصنعة عنده أن يتكسب حتى يصل الحج، وجب عليه الحج. إذن نستطيع أن نصهر جميع الأقوال الثلاثة في قالب واحد. وأرى أن الإمام مالك قد ضبط لنا المسألة بالرجوع إلى الآية: كل من استطاع الحج سبيلا وجب عليه الحج. ننتقل المسألة اللي بعدها: ما حكم المحرم للمرأة في الحج؟ المحرم، آسف، ما حكم المحرم للمرأة في الحج؟ لأن من شروط الحج المحرم للمرأة. وطبعا هذه المسألة فيها خلاف طويل وقديم بين الفقهاء. حررت محل النزاع فقلت: إذا حجت المرأة ولم تسافر كمن كانت بمكة، شو الحكم؟ واجب عليها الحج ولا ما واجب؟ امرأة من أهل مكة تستطيع تحج، هل ستسافر؟ لا، عرفة جنبها، مثلا ساكنة في العوالي ولا في العزيزية، منى عندها، مزدلفة عندها، عرفة عندها، كلها عندها قريبة منها، فتستطيع أن تحج ولا ما تستطيع؟ يجب عليها الحج، ولو حجت فهو صحيح ولا عليها إثم. إذا سافرت المرأة لغير محرم، لغير الحج بدون محرم، يعني بتروح الشرقية مثلا، بتروح خارج المملكة مثلا، تذهب إلى مثلا بلد بعيدة، تذهب إلى مصر مثلا وبدون محرم، طبعا ما في لا أحد يقول لي مضطرة ما هي مضطرة، نتكلم في الوضع العادي المجرد عن أي ملابسات، شو الحكم؟ ما يجوز. ليه؟ سترون. بقي عندي مسألة واحدة: إذا سافرت للحج للفريضة من أهل أبها وتريد أن تحج، من أهل مصر وتريد أن تحج، إذا سافرت للحج الفريضة بغير محرم، صار عندي ثلاث مسائل: حجت بدون سفر، حجها صحيح وليس عليها إثم. سافرت لغير الحج، هذا محرم. سترون الأدلة طبعا في الوضع العادي، أما الوضع الضرورات والملابسات هذا ما نناقشه. الثالث: سافرت لحج الفريضة، حجة الإسلام، بغير محرم، فما الحكم فيه؟ فيه طبعا ذكرت عندكم قول واحد، لا المسألة فيها قولان، ذكرت قولين، يا سلام.
القول الأول بالتحريم وعليه الجمهور وأدلتهم. خذ الأدلة. بسم الله. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسافر المرأة 3 أيام إلا مع ذي محرم. متفق عليه. يعني طريق السفر 3 أيام. عن أبي هريرة رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة ليس معها حرمة، يعني محرم. متفق عليه. كم؟ يوم وليلة. عن قازعة مولى زياد قال: سمعت أبا سعيد يحدث ب4 عن النبي صلى الله عليه وسلم فأعجبنني ونقنني. قال: لا تسافر المرأة يومين إلا ومعها زوجها وذو محرم، ولا صوم في يومين الفطر والأضحى، ولا صلاة بعد صلاتين، بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب، ولا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجدي. متفق عليه. هذه 3 الأدلة. 1 3 أيام، 1 يوم وليلة، 1 يومين. خلاص؟ كيف نجمع بينها؟ 3 أيام ولا يوم ولا يومين؟ نأخذ بأقل ما قيل الآن. خلاص؟ فلا، السفر قد يكون يوم وليلة، وقد يزيد يومين وليلتين، وقد يكون 3 أيام و3 ليالي. خلاص؟ إذن أدناه يوم وليلة. لكن قد يكون أدنى من يعني الذين يرون 80 كيلو مثلا من هنا إلى الدرب، يمكن الدرب أو إلى محايل 80 كيلو. لو أن الإنسان نزل من هنا أو من خميس مشيط إلى محايل أو إلى الدرب حوالي 90 كيلو أو 80 كيلو، هل يأخذ بأحكام السفر يعتبر مسافر؟ نعم، ما دام 80 كيلو فما فوق فيعتبر من المسافرين. طيب هذا ما يأخذ منك يوم وليلة، هذا يأخذ منك ساعة أو ساعة ونص، هل يعتبر مسافر؟ نعم. فجاء حديث ابن عباس قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يقول: لا يخلون رجل من امرأة إلا ومعها ذو محرم، ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. إذن مناط الحكم على إيش؟ على السفر. فقال: يا رسول الله، أن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا وكذا. قال: انطلق فحج مع امرأتك. متفق عليه. قال: ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. خلاص؟ فهذا عام. طيب عندي سؤال: هل تحديد مسافة السفر تكون بالزمان أم بالمكان؟ بالمسافة الأمتار، يعني الكيلوات. تكون بالزمان ولا بالكيلوات؟ قهوة يا شيخ، جزاك الله خير. شاي، نسيت الشاي. جزاك الله خير يا شيخ. طيب باكلها. طب حط بالزمان وريحنا حديث فيها. ها مشايخ، بالزمان ولا بالكيلوات؟ بالعرف والحديث. الحديث حدد الزمان، ولا شو فائدة تحديد الحديث للزمان؟ يلا خرجوني من هذه، ترى ما أعرف الجواب، بس أبغى أسمع منكم. جزاك الله خير، شكرا. نشرب شوية قهوة وشوية شاي، خلاص يا أبو مبارك. طيب ها مسافة أضبط والزمان أضبط، يوم وليلة يا شيخ، 24 ساعة. كيف؟ بل المسافة الآن، لا الزمان الآن أضبط. ليه؟ لأنه يوم وليلة، بخلاف المسافة في الزمن القديم كانت الإبل تأخذ كم؟ في 80 كيلو تأخذ يوم كامل أو يومين، بينما الآن نأخذها في ساعة. فالزمان أضبط، فيبقى مشكلة. أيوة شيخ، الزمان اي، ما هي مشكلة مسيرة يوم وليلة. تخيل مشوا من على الإبل من هنا إلى الطائف فأخذوا يوم وليلة، أو آسف إلى محايل مثلا فأخذوا يوم وليلة. خلاص. طب إحنا مشينا في السيارة
بالسيارة مسيرة يوم وليلة هل نعتبر مسافرين؟ نعم. ها؟ أنا فاهم، ما أنا نبهتك الآن. هل المناط الحكم على اليوم والليلة ولا المناط الحكم على المسيرة؟ وش الفرق؟ ما هو الآن قيد المسيرة باليوم والليلة ولا ما قيده في الحديث؟ خلاص. والله حاجة محيرة يعني. أنا الشيخ ابن عثيمين وابن باز وغيرهم يرون أنها المكان الكيلوات. الشيخ ابن جبرين يرى أنه الزمان. سألته يوما فقلت له طيب خادمة ستأتي من إندونيسيا إلى السعودية، قال لي بس بين السعودية وإندونيسيا 6 ساعات بس، ما هو سفر. السفر لازم يكون يوم وليلة بالطائرة. طبعا الكلام له قوة وجهته، لا تظنونه بسيط يعني. ها؟ تأخذ يوم وليلة، تأخذ يوم وليلة. هو في نعم هو يمثل أنها من نقطة ألف إلى نقطة باء مشيت نفس هذه المسافة، أخذت يوم وليلة، أخذت أقل، كان منها يعني كان مثلا نقول 8 كيلو ونقول يوم. على كل حال يبقى أنها سفر. طيب عندي إشكالية في حديث ابن عباس ودي تنظرون فيها جيدا. قال يا رسول الله إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت في غزوة كذا كذا. خلاص اكتتب في غزوة لازم يخرج إلا أن يأذن له الإمام الحاكم. فالنبي صلى الله عليه وسلم إذنه هنا إذن حاكم وليس إذن نبي. واضح الآن؟ إيه نعم، ليس، إنما هو إذن حاكم. قال انطلق فحج مع امرأتك. شفتوا وش قال له بالضبط؟ دقيقة جدا. ما قال انطلق مع امرأتك. لو قال انطلق مع امرأتك سيذهب هذا الرجل ويذهب مع زوجته لابس ثيابه وزوجته تحج وهو يمشي جنبها كونه محرم. صح ولا ما هو صح؟ طيب لكنه ما قال كذا، قال فحج مع امرأتك. ايش تفهم منها؟ ها؟ هي راحت ما عندنا مشكلة، لكن انطلق فحج مع امرأتك. ليش ما قال انطلق مع امرأتك؟ فتصير هي في سير المرأة لها محرم. ها؟ هذا وجوب المحرم للمرأة ممتاز. ليش ما قال انطلق مع امرأتك؟ قال انطلق فحج مع امرأتك. ما هي جاية من شو اسمها من المدينة، زوجتها 100% من المدينة، امرأة واحدة. نعم. يعني ايش؟ يلزم المحرم ان يكون حاج؟ لا يا شيخ ما يلزم، اهم شيء محرمه وخلاص. ايوه انت بديت تقرب شوية. ها يعني ليش ما قال انطلق مع امرأتك فكن محرما لها؟ ها كان قال انطلق مع امرأتك. لو قال كان يعني معاه في السفر. طيب ليش قال فحج مع امرأتك؟ ها لا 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 يلازم محرم، رجل محرم لكنه لن يحج لابس ثيابه وزوجته تحج وتذهب للمناسك وهو جنبها. تحققت المحرمية المرأة؟ تحققت. لكن ليش قال فحج مع امرأتك شيخ ظافر؟ لا إرشاد يا شيخ، إرشاد. النبي صلى الله عليه وسلم زاده زيادة يمكن ما ينتبه له الرجل. يمكن حج مع أبي بكر، يمكن حج ما ندري هل حج ولا ما حج، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أرشده فقال له ماذا؟ فحج مع امرأتك، لأن قد يغيب عن الذهن فيذهب يبقى محرم للمرأة إلى أن يرجع إلى المدينة ويفوت عليه أنه إيش؟ ما حج. قال اغتنم الفرصة حج. شفتوا العبارة كيف؟ وين؟ إرشاد هذه تنفع الإرشاد. نعم. الحج عليه ممكن بس يبقى فيها لها ليس بذاك. القول الثاني يجوز أن تسافر المرأة بدون محرم إذا كان معها نساء ثقات وأمنة الطريق. في زمننا تركب المرأة من أبها إلى جدة في طائرة، وإذا ركبت في الطائرة دائما النساء يقولون أنا أبغى أجلس جنب إيش؟ امرأة.
فتجدهم يرتبون في الطائرة: تعال يا فلان، تعال هنا، تعال أنت هنا، ثم يجعلون النساء لوحدهم. هنا آمنة، بل أن الطائرة آمن من الطريق زمان. ومعها نساء ثقات. نزلت في مطار جدة وركبت في حافلة وتوجهت إلى مكة وحجت، وكانت في قسم النساء إلى أن انتهى الحج. في مشكلة هنا المناط الحكم أو الخوف على المرأة. لماذا المرأة لازم تحج مع محرم؟ خوفا عليها من أن ينتهك عرضها. فش الحل؟ نخليها تحج ومعها نساء ثقات، والحمد لله ما بيحصل هذا كله. قلنا ايش دليلكم على هذا؟ قالوا حديث عدي بن حاتم وفيه: لأن طالت بك حياة لترين الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالبيت لا تخاف أحدا إلا الله. يعني فيه نساء بيخرجون من الحيرة العراق إلى أن تطوف بالبيت لا تخاف أحدا إلا الله، يعني ما معها محرم. الحديث الثاني: انطلق فحج مع امرأتك، لم ينكر على المرأة التي حجت لوحدها، ولكن أمر الزوج بلحاقها والحج معها. أذان؟ تفضل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا حجة مع امرأتك يجب عليه أن يكون مع امرأته بالحج، فيوجب عليها هذه التي ذهبت بس ليش ما قال انطلق مع امرأتك؟ قال انطلق فحج. أيوه، زاد زيادة ما انتبه لها. نقصد يا شيخ بهذه المرأة اللي قلنا إنها هي في مكة ويجوز لها أن تحج بدون محرم. لا، زوجته من المدينة خارجة. نقصد يا شيخ، أنا أقصد المسألة الأولى. إيه، بس نحن نتكلم عن شخص معين، فلان بن فلان. الرجل اللي قال للنبي صلى الله عليه وسلم انطلق فحج مع امرأتك، منين امرأته؟ من المدينة. طيب والأولى يا شيخ التي في هذا موضوع ثاني ما له دخل بالحديث. اي نعم، بس ألا يدل الحديث عليها؟ لا، انها ما سافرت بس ان النص عن الحديث جاء على الحج. لا يبغى ينبه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحديث الثالث عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله، والمسجد الحرام من أعظم المساجد، فما نمنعها أن تذهب إلى الحرم بدون محرم. الدليل الرابع: سفر عائشة رضي الله عنها زمن الفتنة بدون محرم. سافرت عائشة من بلاد المدينة، من المدينة إلى العراق بدون محرم، ولم ينكر عليها أحد من الصحابة، ولو كانت آثمة لمنعها أو انكر عليها من الصحابة. في البخاري، في صحيح البخاري، أن عمر أذن لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حجة حجها، أذن لهن في الحج. قال زوجات النبي صلى الله عليه وسلم يحججن، فبعضهم قد ماتت مثل زينب، وبعضهم رفضت مثل سودة. أما باقي زوجات النبي صلى الله عليه وسلم فخرجن للحج ولم يكن معهن محارم. حديث صحيح البخاري. لكن عمر أما بعث معهن عثمان وعبد الرحمن بن عوف يخدمونهم، معهم ناس يعاونونهم، يخدمونهم، يحرسونهم، يتابعونهم، يحافظون عليهم إلين يخلصون الحج ويرجعون، مع أنه حج تطوع ليس بحج فريضة، وما معهم محارم. خلاص؟ طيب، نبغى الآن نناقش أدلة القائلين بالجواز. إذا خلصنا رجحنا. ايش رايكم المشايخ في حديث عدي بن حاتم: لأن طالت بك حياة لترين الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالبيت لا تخاف أحدا إلا الله. أيوة يا شيخ. إيه، ذكر شيء سيحصل فيما بعد، فلا يلزم منه ايش؟ لا وجوب ولا تحريم. أحسنت، صح، هذا دليل ليس فيه دلالة.
حديث انطلق في حجة مع امرأتك لم ينكر عليها، هل هذا الكلام صحيح؟ أم أنه أنكر على زوجها وهي ما هي حاضرة، زوجها إيش؟ حاضر، فأمره أن يذهب معه، هذا إنكار. لا تمنع إماء الله مساجد الله، إحنا ما منعناها، لكن نقول ماذا؟ ما يجوز للمرأة أن تذهب إلا بإيش؟ بمحرم. طيب سفر عائشة زمن الفتنة بدون محرم ولم ينكر عليها الصحابة، أيوة أنت لكونها أم المؤمنين، يعني زوجة النبي صلى الله عليه وسلم وأمنا، جواب جيد، لكن يبقى أنها أم المؤمنين في التكريم ولا في الأحكام؟ في التكريم فقط، أما الأحكام لا، تبقى أجنبية. مصلحة حفظ دماء المسلمين لا بعيدة، ليش؟ هي لما وصلت صارت مشكلة معها وكادوا أن يقتلوها في معركة الجمل. في جواب، كان معها ابن أختها عبد الله بن الزبير، فهمتوا؟ كان معها ابن أختها عبد الله بن الزبير. ايش تسوون بحديث البخاري ان عمر اذن لازواج النبي صلى الله عليه وسلم في اخر حجه حجه بعث معهن عثمان وعبد الرحمن بن عوف؟ هذه قاصمه الظهر. يلا نسمع هاي ظاهر. مات المؤمنين قلنا لك في التكريم، في الاحكام، في المحرميه، في المحرميه، لكنها تحتجب من الرجال ولا ما تحتجب؟ خلاص اجنبيه، لكن تبقى أم إكراما ومحرمية بس. في جواب آخر؟ تروني ما قد سألت السؤال الصعب، بيجيكم السؤال الصعب بعد شوي. لا ما معهم محارم، صدق ما معهم محارم. طيب مشكلة هذه. إذن يجوز المرأة إذا وجد نساء ثقات أو أمن الطريق لا بأس. هذا رأي ابن تيمية أصلا. وش عندك؟ مجموعة؟ نساء ثقات. طيب هنا يأتيني السؤال، ما الفرق بين حديث انطلق فحج مع امرأتك ان امرأتي خرجت حاجة، تتوقع ان خرجت حاجة مع من؟ مع أبي بكر الصديق، مع صحابة، مع نساء مؤمنات آمنة معهم، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم انطلق فحج مع امرأتك مع أنهم نساء الصحابة. هي حجت مع نساء الصحابة، إذا تتوقعون حاجة لوحدها مع الرجال؟ تتوقعون هذا؟ ولا مع نساء؟ مع نساء، وهؤلاء نساء أيضا، ومع ذلك عمر ذهب بهن ولم ينكر عليه ولا واحد من الصحابة. وفي حديث انطلق في حجة مع امرأتك أمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن ينطلق ويترك كل الجهاد ويحج معها. كيف تجمعون بين القصتين؟ فكروا. أي نايف. وبعدين شوفوا لي غير هذا الموضوع. يلا كمل، عندك شيء ثاني؟ تفضل. يعني الحاكم يتصرف بدون؟ لا يا شيخ، لا لازم من شرع. لا سيبك من الإجماع يا شيخ. لا سيبك من الإجماع. لا ليس إجماع، فيها خلاف وجمهور. لا سيبك، هذا الكلام أضغط عليك عندما تقرأ كلامي، أضغط عليك بس، لكن إجماع لا والله ما هو إجماع. لكن كيف تجمع بين حديث أن عمر أذن لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم في الحج بدون محارم، ولما حجت إحدى الصحابيات مع صحابيات أيضا أرسل زوجها معها. جلست أتأمل وأسأل المشايخ وكذا، طلعت بنتيجة بعطيكم إياها. هنا حفظ زوجات النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين مقصودا، فعبد الرحمن بن عوف، عثمان بن عفان يحافظون عليهن، يتابعونهن، يعني محافظة ما بعدها. بينما هذه المرأة حجت مع نساء مامونات لكن ما في حفظ، ما في متابعة. تحتاج الآن المحرم ولا ما تحتاجه؟ واضح الفرق الآن؟ هذا الفرق الذي وجدته بين القصتين. أنا ما هناك ترتيب لحفظهن، لمتابعتهن، يعني قد زي ما يسوون بعض الناس زمان، تذكرون أيام الحج قبل 10 سنوات 15 سنة، كانوا يرسلون خادمات للحج،
فيأخذونهم حق الحملات ويدجونهم في منى وفي عرفة كذا بدون مع أنها حاجة في حملة وكلهم نساء ثقات لكن مفكوكين. لكن زوجات النبي صلى الله عليه وسلم عليهم متابعة، عليهم حفظ، عليهم خدمة، عليهم، ففي فرق. هذا الفرق الذي ظهر لي بين القصتين. هذا موضوع ثاني. المخالفات هذه ما لها دخل في مسألة المحرمية. أيوة يا علي. أيوة، حماية ومتابعة وتسجيل ويلمونهم يكون جائز. إذن يشترط المحرم ولا تحج المحرم، فإذا حجت وكانت الطريق آمنة ومع نساء مأمونات وكان هناك لهن حماية خاصة فلا بأس. كم الحج الواجب في العمر؟ كم مرة يحج الإنسان؟ مرة واحدة، هذا الواجبة. طب أراد أن يستزيد هذه نافلة. واضح الآن؟ الواجب كم؟ مرة واحدة. الدليل الإجماع، وقال تعالى لله على الناس حج البيت، والأمر يقتضي التكرار ولا لا يقتضي التكرار؟ قاعدة أصولية، لا يقتضي التكرار، ولذلك يكفي في تطبيق هذه الآية أن تعمل به مرة واحدة. الدليل الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. فقال رجل أكل عام يا رسول الله؟ فسكت حتى قالها ثلاثا. تخيلوا أنها كل عام يجب على المسلمين في أقصى الأرض وأدناها يحجون. مشكلة، صح ولا لا؟ يعني إذا كان الحج 2 مليون ومشكلة، كيف لو كان الحج كل سنة؟ مصيبة. يحج 1.5 مليار، عدد هائل جدا. فقال رجل أكل عام يا رسول الله؟ فسكت حتى قال ثلاثا. وجدت فائدة لطيفة في كتاب التفسير الكبير اللي هو مفاتح الغيب للرازي. يقول الحج في زماننا، طبعا الرازي مات عام 606 هجري، يعني قبل 800 سنة، 840. قال الحج في زماننا عدد الحجاج يصل إلى 600,000. فكان في زمان الرازي في القرن السابع الهجري يحج كم؟ 600,000، وفي زماننا يحج 2 مليون و3 مليون. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ثم قال ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم اختلاف الأنبياء فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه، رواه مسلم. إذن الحج واجب في العمر مرة واحدة، لكن بعد ذلك يكون نفل. لكن بمجرد أن تتلبس بالنسك وتحرم تصبح إيش؟ واجب، ينقلب. المسألة التي تليها. خلاص يا شيخ وأنا عبد الرحمن دخل. طيب نقرأ حتى. هل الحج واجب على الفور أو على التراخي؟ ايش مكتوب عندكم؟ واجب على ليش؟ على الفور. طبعا في مذهب الشافعي يقول التراخي، لكن مذهبنا يقول على الفور. الأدلة قال تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وسابقوا واستبقوا إلى آخره. هل ترون أن هذه الأدلة تدل على وجوب الحج على الفور؟ ترون هذا؟ هل فيها دلالة؟ سؤال لكم. خلاص صلاة باقي أشير لي. هل ترون أن سارعوا على مغفرة من ربكم دليل على أن الأمر يقتضي على أن الحج واجب على الفور؟ بسم الله. شيخ ظاهر كأنه نوع من أنواع ليش؟ الحث والتشجيع على أداء العبادة. أما أنه واجب على الفور لا، ليس في الآية دلالة. النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجلوا إلى الحج، يعني الفريضة، فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. وفي رواية من أراد الحج فليتعجل. قال تعجلوا إلى الحج فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. هل يدل هذا الدليل على الفور ولا التراخي؟ على الفورية يدل هذا الحديث. أشوف أنه نوع من الحث والتشجيع، ولذلك قال في الحديث الثاني من أراد الحج فليتعجل. نوع من أنواع أنا أريد الحج. طيب واحد ثاني ما يريد الحج
يتعجل ولا ما يتعجل؟ بدلالة المفهوم لا ما يتعجل، فدل على أنه يمكن تكون على التراخي، ليس فيها دلالة. ومع ذلك رجحت الأمر يقتضي ليش؟ الفور، رأي الحنابلة. طيب، نزلت آية وأتموا الحج والعمرة لله في السنة السادسة، فلذلك ذهب الشافعية إلى أن الحج على التراخي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج إلا في السنة ليش؟ العاشرة. فهل هذا دليل على أن الحج يكون في السنة يجوز فيه التراخي؟ هل هذا دليل يخدم الشافعية؟ لا. لماذا؟ أيوة شيخ، الاتمام شيء غير وجوبه من الأصل، فقول أتم الحج والعمرة لله هذا إتمام يكون بعد ليش؟ بعد الشروع في العبادة، فلذلك ليس فيه دلالة هذه الآية. طيب، عندي دلالة في الآية ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، نزلت في السنة التاسعة، لكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج في السنة التاسعة، بعث بأبي بكر فحج في السنة التاسعة وما حجه، أجلها للسنة العاشرة. طيب، هل هذا يقتضي التراخي؟ قال الشافعية هي يقتضي التراخي. النبي صلى الله عليه وسلم ليش ما حج في السنة التاسعة؟ كان حج، وش المشكلة؟ ايش رأيكم؟ أيوة أنت. يحتاج حج النبي صلى الله عليه وسلم إلى مقدمات لا يطوف هذا ويقول لا يطوف، يقول لا يطوف بالبيت مشرك أو لا يطوف بالبيت عريان. ها؟ تطهير المشاعر، وإلا فهو واجب على ليش؟ على الفور. يعني لو كانت مكة مطهرة من الشرك وبدع الجاهلية لحج النبي صلى الله عليه وسلم عليه. طيب، وش يمنع أنه يحج ويمنع هذه الأشياء؟ أحسنت، صح. تفضل يا شيخ، عندك شيء إضافة؟ يقعد الحالة في المدينة وتخلى المدينة ويأتي العدو فيحتلها ويدمر المدينة، هل تتصور هذا؟ لا يا شيخ، لا، لازم يبقى ناس مع النبي، بل الغالبية لازم يجلسون ما يروحون. أيوة يا شيخ، عندك إضافة؟ نفس الكلام؟ اللي ظهر والله أعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحج في السنة التاسعة لأنه لا زال يحج المشركون ولا زال يطوف العراه، ولو حج النبي صلى الله عليه وسلم لفهم بعض الناس أنه يجوز للمشرك أن يطوف وأن يحج وأن يطوف العريان، فلا بد لأجل أن يتحقق التشريع في حجة الوداع أن يحج النبي صلى الله عليه وسلم في حجة ما فيها أي غوائل من غوائل الشرك والبدعة، تنظف وتطهر تكون جاهزة، هنا يحج النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا دليل على أن الحج على الفورية. وما دام رجحنا أن الأمر يقتضي الفور، فالمرأة إذا جاء يوم العيد، عيد الفطر، وعليها أيام من رمضان، وجب عليها أن تقضي مباشرة، وجب عليها أن تقضي مباشرة. ولذلك قول أن الأمر يقتضي الفور ترى قول صعب، ينبني عليه مسائل صعبة، مثل هذه قضية الحج، أن شاب عمره طالب في ثالث ثانوي، عمره 17 سنة أو ثاني ثانوي، وقد بلغ ويملك من المال، ورث من أبيه 10,000 ريال، وجاء الحج، يجب عليه الحج ولا ما يجب؟ طيب لو تأخر ياثم. طيب، الولد لا زال صغير، قلنا لا ما أنت ولد، أنت رجل الآن، أنت مكلف. السنة الثانية عمره الآن 18، يلا حج، ما حج ياثم. عمره 19 ياثم، عمره 25 ياثم، يوم وصل عمره 30 راح يحج، قد هناك كم 14 سنة آثام صح ولا لا؟ هذا على قول الأمر يقتضي الفورية. ايش رايكم؟ ما ترون انه قول صعب ومشق، في مشقة شديدة؟ طبعا زي ما قلت لكم، من عندنا من هنا عنده 10,000 ريال، عنده يجيني واحد يقول لا أنا لا زال طالب في الثانوية، قلت عنده 20,000 ريال، يلا يستطيع أن يحج. ومع ذلك قال بعدين لما كبرت زيادة أو تزوجت بحج، وترك حتى صار عمره 30، 15 سنة وهو آثم. ولو مات يموت على غير ملة الإسلام،
ايش رايكم؟ صعبة؟ تفضل يا شيخ. أحسنت. الذين يقولون بالتراخي، بس ما هو بصعب، يعني أشوى، صح ولا لا؟ خليك معي. الذين يقولون بالتراخي، قال خلاص أنا بحج، وصل عمره 20 بحج، وصل عمره 30 بحج، الأمر التراخي. وصل 60 بحج، وصل 80 قال والله أنا عندي السكر وعندي الضغط وعندي القولون وعندي ما عاد أقدر أحج. ايش رايكم؟ وعنده ملايين فلوس وعنده امكانيات يحج. على مذهب التراخي ما عليه شيء، على مذهب الفورية عليه. طيب خرجوني من هذه المشكلة، حلونا الإشكال هذا. بعد وفاته يأثم، يعني واحد مات عمره 40 يأثم، واحد مات عمره 60 يأثم. يعني واحد مثلا عمره قال بحج، كل ما هذا هو عازم يحج، وصل عمره 40 قال السنة الجاية بحج، صار له حادث ومات، يأثم على مذهب التراخي. خله يحلها، يأثم ليه؟ ها؟ ما فرط. إذن أنت ترى بالفور، ما ترى بالتراخي، صح؟ فكر فيها، فكروا في إيش الحل لهذه المشكلة. خلاص وقت صلاة، خلاص. طبعا يظهر لي والله أعلم، أختم بها، أن الأمر يقتضي الفور، ولكنه ليس بهذا الشكل والنمط الذي ذكرته. إذا وجد عذر بالتأخير ولو كان عذرا بسيطا فلا بأس أن يؤجل السنة القادمة، وهكذا. صلى الله على نبينا محمد.